ما عدها وعز عين عليهم يا نريد الكل وهالي باقي. ما عدها وعز عليهم يا بشرى نريد الكل وهابي باقي. تبقى عايش وسط القلوب ومحبتك للشعب زادت، والناس اللي حبتك يا ابو اسراء نعم للمالك بصوت الفخر نادت، نعم للمالك بصوت الفخر نادت. بعد هوس عليهم وقلوب الكون على سيادة العبد يتجاسر شلون، اللي بثوب الحفر طلع لهم عيون، عصابات البعد بالك يرجعون. شافوك اهل للقيادة انت تلوب، ادري منين تطلب هذا وي حيدر وقفوا واجدادك. داعش والقاعدة العمياء اختل وزنهم ونعرفوا امجادك. يا صقر في سماء حسين، يا صقر في سماء حسين، تصطاد الارهاب وما حد قدر يصطادك. رفضت تكون حاكم، نعم رفضت تكون حاكم للي يكفون، وما رضيت بغير عبادك. نعم خافوا منك لانك سيف، ومن تمشي رقاب تطيح قدامك. هاي السرية تقول صولت علم ورسول، هاي السرية تقول صولت علم ورسول، جيش العراق يقود دايم، جيش العراق. لأن يعرفونك شرس ما تهاب الموت، وعندهم فكرة عن شخطة أقلامك، لذلك غيرك ما قبلنا يصير، ومن تأمر آلاف تطيح قدامك. لأن عشنا بشموخ وياك، وأيام الشموخ نسمي أيامك. القاعدة وكل قوة التكفير كلها تروح فدوى نقلة أجدامك. القاعدة وكل قوة التكفير كلها تروح فدوى النقلة، وكل قوة التكفير كلها تروح فدوى نقلة أجدامك. نريد الكل وهالي باقي. ما عدها وش عليهم يا بشرى نريد الكل وهابي باقي الجرى. ما عدها وش عليهم يا بشرى نريد الكل وهابي باقي الجرى. تدر بغداد انت صدام وعدمته، تدر بغداد انت صدام وعدمته، رب الدار شعبك فيك خلاه، رب الدار شعبك فيك خلاه. بعد هوس عليهم وقلوب الكون على سيادة العبد يتجاسر شلون، بعد هوس عليهم وقلوب الكون على سيادة العبد يتجاسر شلون، اللي بثوب الحفر طلع لهم عيون، عصابات البعد بالك يرجعون، اللي بثوب الحفر طلع لهم عيون، عصابات البعد بالك يرجعون. 3 و4 ارهاب هم الدفعة والباب، 3 و4 ارهاب هم الدفعة والباب، لبطاها الرسول وجابها.